السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منورين. بالنسبة للناس اللي بتدور على شغل في البرتغال وجاية جديدة لسه، سهل ان انت تلاقي شغل. يعني في ناس هتقعد تقول لك صعب ان انت تلاقي شغل ومش هتلاقي والامور صعبة ومش عارف ايه. خلي املك في ربنا يعني وهتلاقي شغل. مفيش حاجة اسمها مفيش، في حاجة اسمها ان انت بتسعى وربنا بيدبر لك امورك يعني. تمام. فبالنسبة لان انت تلاقي شغل، هتعمل موضوع السي في ده شويه. انا ما بقتنعش بيه ان انت تلف توزعه كده. هو لازم تقدمه على المواقع اللي هي زي آه، اللهم صل على النبي، مش فاكر اسمها كان ايه. في كذا موقع كده هكتبه لكم في اللينك تحت. تمام. ديسكريبشن. اسامي المواقع اللي بتقدم عليها على شغل. تمام. وبالنسبه لانك تلف تدور على شغل وكده، حاول تلف تدور بره لشبونة. يعني تلف دور بره لشبونة وما تدورش بس في مجال المطاعم. دور في مجال المطاعم ودور في المجال بتاع الفنادق. الفنادق بتحتاج ناس كتير قوي، يعني بتحتاج ناس كتير في كل الاستفات. ومش شرط تكون ان انت بتتكلم اللغة ويقول لك لازم تكون بتتكلم برتغالي ومش برتغالي. لا، ملهاش علاقة. هي الفكرة كلها لو انت شكلك كويس يعني وابن ناس ومش عارف ايه، وهم حبوا يعني على الاقل بتتكلم انجليزي وحبوا ان انت تتعامل معاهم، هيقبلوك من وسط مليون واحد يعني. تمام. ف يعني لو رزقك مكتوب في المكان ده هيجيلك. ف انا مش عارف انتوا سامعيني كويس من الهوا ولا لا، ولكن فيديو مهم يعني ان انا اقول لكم على شويه حاجات ليها علاقه بالشغل. كمان الناس اللي عايزه تروح يعني مثلا نشتغل في مكان. ايه اللي بيتم؟ انا هتكلم مع الشغل مع البرتغال يعني، او مع الاوروبيين. ايه اللي بيتم بعد مثلا لو العقد 6 شهور؟ لو العقد 6 شهور، قبل ما العقد بتاعك بينتهي ب15 يوم هم بيبلغوك. تمام. ده السيستم الاوروبي يعني. بيبلغوك، بيدولك ورقه كده ان انت العقد بتاعك هينتهي خلال 15 يوم، والمفروض ان انت خلاص يعني 15 يوم وتسيب الشغل. ويقولوا لك في الورقه دي حقوقك القانونيه كلها هتاخدها، اللي هي حقوقك الماديه واجازات الفريه بتاعتك. اجازات الفريه انا اتكلمت عليها قبل كده، لان الناس اللي شغاله مع العرب ما يسمعوش عنها، ما يسمعوش بس غير الناس اللي اشتغلت مع اوروبيين. يعني انا اشتغلت مع العرب سنه واحد 9 شهور وواحد تاني 5 شهور، ولكن ما سمعتش عن حاجه اسمها فريه. تمام. ما سمعتش عنها غير لما اشتغلت مع الاوروبيين. الفريه هي الاجازه بتاعتك السنويه اللي بتاخدها على كل شهر. كل شهر بتاخد اجازه ليك يومين على كل شهر من الشغل بتاعك، على حسب بقى انت ممكن تجمعها. يعني ممكن بعد ما تشتغل مثلا 6 شهور، لو هم هيجددوا لك العقد يبقى انت عندك كده في كل يوم شهر يومين. دي اجازه الفريه، دي الاجازه بتاعتك انت بتاخدها عشان تنزل بلدك. ودي مدفوعه الاجر على فكره يعني، مش اجازه مش مدفوعه، دي مدفوعه الاجر، مش اجازه بدون مرتب يعني. تمام. فدي الاجازه بتاعه الفريه عشان الناس اللي ما تعرفهاش. لان انا اشتغلت زي ما بقول لكم 14 شهر مع عرب، ما سمعتش عنها ولا اعرف ايه دي اصلا، ولا خدتها ولا خدت فلوسها ولا اي حاجه. تمام. فده بالنسبه للاجازات اللي هي بتاعه الفريه. تمام. دي رسميه في السيستم الاوروبي يعني، دي تبع الدوله يعني. بالنسبه للاجازات بالنسبه للورقه اللي بيدوها لك، نرجع تاني للموضوع بتاعنا. انا بس كنت بوضح لكم ايه هي الفريه، لان في ناس ما تعرفهاش، انا كنت ما اعرفهاش. بالنسبه للورقه بيبقى مكتوب فيها ان انت هتاخد كل حقوقك الماديه، وهتاخد كل الاجازات بتاعه الفريه بتاعتك مدفوعه الاجر. تمام. وهينتهي العقد بتاعك خلال 15 يوم. تمام. على حسب انت ليك كام اجازه فريه، فبيخصموهم ويقصروا لك المده. تمام. ويقولوا لك اذا كنت هيجددوا لك يعني
وبيقولوا لك في نفس الورقه اذا كانوا هيجددوا لك الشغل، فهو تسمح ان هم يجددوا الشغل، فبيقطعوا الورقه وبيعملوا لك كونتراتو جديد، عقد جديد. تمام. واذا كانوا مش هيجددوا، الورقه دي فيها من تحت مكتوب ان انت بعد اي شغل في قطاع يعني اي شغل تشتغله، يعني بعد اي شغل بيكتبوا لك في الورقه اللي بيدوها لك دي ان احنا ملتزمين ان احنا نسلمك كل الاثباتات اللي تديها للدوله ان انت عاطل عن العمل، يعني ان انت بقيت ما عندكش شغل. الشركه اللي انت خارج منها هي اللي مسؤوله تدي لك الورقه دي، تدي لك ورقه وانت خارج. لو خلاص مش هيجددوا لك العقد، بيدوا لك بقى ورقه تثبت ان انت ما عندكش شغل. ليه؟ عشان تقدمها للدوله وتبدا الدوله تدي لك راتب، اعتقد اللي هي مده 3 شهور. انا ما حصلش معايا ان انا يعني قدمت ورقه ان انا عاطل عن الشغل ان انا اخد فلوس يعني من الدوله، ولكن كل ما اجي اجدد العقد بيحصل كده، يعني بيدي لك الورقه. ده الشغل مع الاوروبيين، ما اعرفش العرب بقى ما بيعملوش كده ولا بيعملوا كده. انا اشتغلت في مطعمين ما عملوش كده بصراحه، ولا فريه ولا فولقه ولا سمعنا حاجه خالص. تمام. فده بالنسبه، حتى يومين الاجازه كنت باخد يوم فده بالنسبه للورقه دي بيبقى مكتوب فيها ايه، عشان الناس تبقى عارفه حقوقها ايه لما بتشتغل مع الاوروبيين. الورقه بيبقى مكتوب فيها ان انت تقدم هيدوا لك ورقه تانية ان انت تقدمها للدوله. لو هم خلاص هيكنسلوا العقد، هتقدمها للدوله علشان تاخد حقوقك طول ما انت قاعد مش شغال لمده اعتقد 3 شهور. تمام. وهو مش مبلغ كبير، مش عارف 300 يورو 400 يورو حاجه كده، مش عارف بالظبط كام، يعني مش اقل من 300 يورو اعتقد. ف بس يعني الشغل ملزم ان هو يدي لك الورقه دي عشان تقدر تكمل بيها، لان انت كده قعدت من غير شغل، فعندك ملتزمات، فلازم يكون الدوله تساعد في حاجه، فهي ده الدوله بتقدمه، والشغل بيقدم لك الورقه اللي تثبت ان انت قعدت عن الشغل. تمام. ايه تاني يا ربي؟ ده بالنسبه للموضوع ده يعني. بالنسبه للشغل، روح فنادق. الفنادق بتبقى محتاجه ناس كتير جدا، يعني معظم الفنادق محتاجه ناس كتير جدا، بس حتى لو بتتكلم انجليزي او ما بتتكلمش حاجه خالص، هما كده كده يعني. لو ما بتتكلمش حاجه خالص هتبدا صعب، هتبدا تشتغل مثلا في الغسل في الفندق. هتلاقي فيه مش كل ما تروح فندق يبقى في دماغك ان انا اخش المطبخ. في على فكره حاجات تانية، في حاجات زي الغسل مثلا، ان انت تروح في الغسل بتاع الملابس وبتاع كل في فندق. الفنادق الفخمه ليها اماكن بيغسلوا فيها الملابس والحاجات اللي هي الكساوي والحاجات بتاعت مش عارف اسمها ايه يعني عربي، الفرونيا والكابا واللينسول والحاجات دي اللي هي بتبقى موجوده في الفندق في الغرف يعني. تمام. فسهل ان انت تشتغل ده، سهل ان انت تشتغل هاوس كيبنج اللي هو تنظيف الغرف، سهل ان انت تشتغل في المغسله نفسها بتاعت الفندق، سهل ان انت تشتغل في كذا حاجه يعني. تمام. والمطبخ والصاله، وتشتغل في الغسل، في الغسل الصحون، وتشتغل في الويتر، وتشتغل ايا كان يعني، بس على حسب قدرتك في اللغه وعلى حسب بتتكلم لغه ايه. تمام. بالنسبه للشغل فين تاني هتلاقي فيه ايه تاني يا ربي؟ هتلاقي فيه كافيتريات بقى. اشتغل دايما في الحتت المتطرفه، يعني روح في الحتت البعيده، ما تقعدش في لشبونه، لان كل اللي جاي دماغه في لشبونه. فانت اطلع بره وشوف فين هتشتغل، وهيئ شغلك، هيئ سكنك على المكان اللي هتشتغل فيه. يعني شوف مثلا انت هتشتغل في مثلا في سنترا، هتشتغل في امادورا، هتشتغل في بوباديلا، هتشتغل في سانتاليري، ايا كان انت هيئ شغلك، لان هيئ سكنك. يعني انت شوف انت الشغل فين وهو ظابط معاك امورك، خلاص خد سكن في حته تانية وانقل. انت مش معاك عيش عيلتك يعني، ورايح تقيم. انت واحد بتبحث على اكل عيشك يعني. تمام. فما تبقاش اللي هو لا انا عايز اقعد في لشبونه وبتاع. تقعد في لشبونه تعمل ايه؟ يعني تمام. فده بالنسبه للتفاصيل يعني. ما بتيجي تسيب الشغل وما بتيجي تدور على شغل، بتدور على شغل ازاي. يستحسن تروح فيس تو فيس. انا بحب ده فيس تو فيس. السلام عليكم، عندكم شغل، عندكم كذا، ده السي في بتاعي لو محتاجيني وبتاع. ودايما ما تستقلش بحد ان هو صغير، الصغير بيكبر فبيعمل علاقات، والعلاقات دي بتخليك تعرف تدور على شغل وتلاقي شغل بعد كده.
يعني لما بتشتغل بتلاقي في ناس معاك في الشغل دايما. من هنا العلاقات بتيجي، هي بتيجي من هنا. دايما بتلاقي معاك ناس في الشغل، الناس اللي معاك في الشغل دي بتلاقي فيهم ناس اللي هو انت مستقل بيه يعني. مع احترامي يعني الناس، ممكن تكون انت شغال في وظيفه مثلا رتبه عاليه، فتلاقي واحد انت مستقل بيه، ممكن اللي انت مستقل بيه ده انت تمشي من الوظيفه وهو بعد كده يمشي برضه، ولكن يبقى هو صاحب شركه او صاحب حاجه او صاحب مطعم او صاحب ايا كان يعني. فما تستقلش بحد وتصاحب على الناس، وخليك دايما مبتسم مع الناس يعني. اضحك معاهم، هتلاقي الدنيا حتى لو في واحد رخم في الشغل هتلاقيه عادي بيشوفك يضحك فخلاص يعني، اللي هو مش في دماغك حاجه، فاهم؟ آه، دايما دي نصيحة يعني مهمة. الصغير دايما بيكبر، ما بيفضلش حد دايما على مكانه، ودايما الكبير بيقع ويفضل مكانه ويعلى. يعني الدنيا دوارة، فالرزق ما بيثبتش عند حد. ودايما اتصاحب على اقل واحد واعلى واحد يعني، اتصاحب على الناس واعرف ده واعرف ده. انا دايما الشغل اللي بجيبه كده يعني، الشغل اللي بيجي لي الحمد لله. انا كنت بدور الاول على المواقع، دلوقتي بقى الحمد لله مثلا اروح شغل اعمل علاقات فيه وبتاع، اتصاحب على ابسط ناس. انا من ابسط الناس. تتصاحب عليهم، فتلاقيه فجاه يقول لك يا ضياء مثلا إن انا عندي شغل في الحته الفلانيه، عايز فعندي شغل في كذا. وتلاقيه مثلا يعني واحد انا كنت متصاحب عليه، افتكر يعني من سنه كان معايا في المطعم. دلوقتي الحمد لله في حته تانية، فتح مطعمين دلوقتي، وكان شغال بيغسل صحون يعني في مكان. ودلوقتي فتح مطعمين وعنده مش عارف ايه وعنده ايه، الله يبارك له يعني ويسهله. بيكلمني بيقول لي لو عايز تشتغل تعال، تمام. بيقول لي عشان انت عندك خبره في المكان الفلاني فتقدر تشتغل وبتاع. فدايما نتصاحب على الناس البسيطه اللي انت مفكرها بسيطه، لان الناس دي وكون معاهم صداقات بجد، لان الناس دي بجد هم عايزين يعملوا علاقات كويسه يعني، تمام. اي حد محتاج اي حاجه يكتب لي في الكومنتات. اشوفكم على خير، السلام عليكم. اعملوا اشتراك بقى في القناه.